شوف شلون ايش راح اسوي لك، دقه بالولد. اعطي مي هنا، اعطيها لون شوية، لون اسود، صار كأنما بيبسي. بس شو نسوي؟ نتصل اخذ بيبسي syntax. ويدللون. يدللون. اول مرة يسويها. اول مرة شنو؟ اول مرة يسويها. لا لا، على بختك. عوافي عوافي عوافي، بقلبه بقلبه خلفوك. عوافي، الف عافية. بعد بعد تدنب، بعد بعد.